بتمنى حلمي ده ولا بتمنى هو ده حبيبنا اللي دوبنا هو ده اسمه هي دي انجي ايوه يا حبيبي بحبك قوي كنت فين وبعدتني عني ولا اقول لك بلاش الملام بصي دي انا حبيت هي في اخر الفيديو بتقول خالد سليم يا جماعه عرفناه احنا عرفناه ايه ده يعني هو ايه ده. طبعا احنا عايزه اقول لكم ان الفيديو كان بشكل يعني طويل مش طويل مده طويل طولا اكتر من كده بس احنا عملنا له كروب لان مدام انجي كانت لابسه بكيني فالحقيقه احنا حسينا اللي هو ايه يا عفيفي اللي خلى الدخل خارجي كده فطبعا ما قدرناش نعرض الفيديو زي ما هو. ايه بقى ايه الهدف يعني انا علقت الحلقة اللي فاتت على الفنانة زينة هي والاعلامي صديقها اللي كانت بتبوسه دول ايه بقى ده انتوا بتعملوا ايه يعني انتوا بتصوروا مشهد ولا انتوا ده ولا ده ده ايه ده, ده ولا ده احلام العصر ولا ده انتوا بتعملوا ايه انتوا الاتنين بالمايوهات عرايا على البحر واحضان غير مبررة ليه يا جماعة انتوا احنا فين هو احنا فين انتوا فين انتوا عايشين فين انتوا عايزين توصلوا للشعب لايه انتوا عايزين توصلوا الناس لايه انتوا ايه الرسالة ايه الهدف يعني دي محبة باين ان عايزين تبينوا انتوا بتحبوا دي محبة اخوية يعني لا دي مش اخوية في جيل طالع في شباب بتشوفكم بلاش نورمالايز الحاجات دي بلاش نخلي الحاجات دي طبيعيه ده عيب ده عيب وحرام وغلط وكل اللي تقوله قوله من هنا لبكره ويا ريت ده مشهد بيتصور ولا يا ريت ده محتوى بيتصور ولا يا ريت في سبب مبرر وفين مراتك يا بيه فين اهلك يا استاذه فين يا جماعه انتوا ايه ده انتوا يعني ايه الهدف انا يعني والمايو صريح وباين ويعني الحقيقه حاجه مؤذيه مؤذيه نفسيا بجد